Alors, تتم الفيديو اللي قبل ديال logique combinatoire. Dans cette vidéo, on va essayer d'expliquer la méthode de table de vérité et tableau de Karnoff. Et bien sûr, on va comparer les deux méthodes avec la méthode de la simplification de l'équation logique par l'algèbre de Boolean. Donc, toutes les équations logiques sont formées des trois opérateurs. اللي هما شنو؟ اللي هما OR أو لا and ou la note. D'accord? Par exemple, كنلقاو واحد l'équation f égale AB plus ABC plus A bar B plus AC bar. Dites que أن هاد A B C هما les variables d'entrée. Alors, هاد لي فاريابل ممكن يساويو زيرو، ممكن يساويو واحد. كما قلنا بانه في اللوجيك دائما كيكونوا عندنا القيمه اللي كياخدو هاد لي فاريابل يا اما زيرو يا اما ان. ناخدو واحد ليكزومبل ديال واحد ليكواسيون ونحاولوا اننا نسامبليفيوها باغ لي لوا ديال الالجبر دو بوليان اللي كنا شفنا في لا فيديو اللي كان قبل. الوغ باغ اكزومبل غناخدو واحد f3 سميوها f3 ايكال ab plus acd plus b bar c. الوغ اون فا ايسي اننا نمونطريو بان هاد ليكواسيون كتعطينا ab plus b bar d. اذا عندنا f3 هي AB plus ACD fois B plus B bar plus BC. شنو درنا هنا؟ خلينا AB وخلينا B bar C. شنو زدنا؟ هاد ACD ضربناها في B plus B bar لأن كما شفنا من قبل في العلاقات بأن X plus X بار كتساوي ليا واحد. يعني اذا كانت اكس غتعطيني زيرو راه اكس بار شنا هي؟ اكس بار ديال زيرو هو واحد، يعني غتعطيني واحد. كانت اكس هي واحد الو اكس بار ديالها واحد بار هي زيرو دونك كتساوي واحد. اي بيان سور ا فوا ا ايكال ا. دونك هنا ا سي دي غادي نضربوها في بي بلس بي بار اللي هي بي بلس بي بار دابخي هاد لا لوا د الالجبر دو بوليان راه ايكال ا. دونك ا سي دي فوا ا كتبقى ليا هي ا سي دي، يعني ما درنا والو. ايكال ا بي بلس غادي ننشر ا سي دي فوا بي plus ACD fois B bar plus B bar C. alors غادي نجي نعمل هنا ب AB عامل اش واحد زائد فين كاين عندي AB كاين عندي هنا زائد سي دي بلس غادي نعاود نعمل ب بي بار سي واحد زائد بي بار سي غتبقى ليا هنا ا دي. اذا عملت ب ا بي بار سي غتبقى ليا ا دي. دونك شنو قلنا دابخي لا لوا د الالجبر دو بوليان؟ عندنا اكس بلس ا اكس بلس ا إيكال ا كيلكو سوا هاد إكس. إذا كان كيعطيني زيرو راه زيرو بلس ا هو واحد. كانت إكس هي واحد دونك ا بلس ا إيكال ا.
نعاود نكررها لان في اللوجيك راه 1 بلس 1 إيكال à 1. داكوغ 1 بلس 1 إيكال à 1. في الالغوريثم فين كتكون عندنا 1 بلس 1 إيكال 10، ولكن في اللوجيك دائما كنلقاو زيرو ولا 1، يعني ميمكنناش نلقاو شي حاجه من غير زيرو ولا 1. باغ كونطخ في يعني مثلا في اللوجيك عاوتاني 1 بلس 1 بلس 1 راه إيكال 1. في الالغوريثم 1 بلس 1 بلس 1 إيكال 11. دونك في اللوجيك كنخدمو كنلقاو ليغاليتي يا اما زيرو يا اما 1. دونك 1 بلس سي دي شنا هي؟ راه هي 1، يعني غتبقى ليا ا بي فوا 1 بلس بي بار سي كذلك 1 بلس ا دي راه هي 1 اللي هي ا بي بلس بار سي. دونك حنا مونطرينا بان اف 3 ايكال ا بي بلس بي بار دي باردون بي بار سي. بي بار سي. الوغ نعاودو نشوفو واحد ليكزامبل اخر. ناخدو اف 3 اف 4 ايكال ا بي بار بلس ا بار بي الكل بار تو بار. نمونطريو انها كتساوي ليا كتساوي ا بي بار الكل بار فوا ا بار فوا بي كل بار. سي تري سامبل. عندي هادي دابخي لا لوا د مورغان. شنو كنا شفنا في لا لوا د مورغان؟ كنا شفنا بانه ا بلس بي او بيان نديرو اكس باش ما نتلفوش بين هذيك او بي. الوغ اكس بلس y بار ايكال اكس بار فوا y بار. دونك حنا غناخدو هاد ا بي بار كامله هي اكس ديالنا، و ا بار بي غناخدوها كامله هي y ديالنا. دونك غنطيحو في هاد لا ريلاسيون اللي هي اكس بلس y اللي غتساوي ليا اكس بار فوا y بار. فوا هي هادي. دونك اف 4 كتساوي ليا ا بي بار كل بار فوا ا بار بي فوا الكل بار. الوغ ملي كنستعملو لي ريغل ديال الجبر د بوليان ممكن اننا نسامبليفيو لي زيكواسيون. اللي مهم انه نكونوا حافظين هاد لي ريلاسيون باش نقدروا اننا نوظفوهم في هاد لا سامبليفيكاسيون. والنشر التامين كيكون عادي بحال النشر التامين ديال كاع لي زيكواسيون دوك المعادلات اللي كنا شفنا. الوغ chaque expression ديال واحد لا فونكسيون ولا واحد l'équation logique peut être présentée par un circuit logique. par exemple هاد f مثلا اللي عندنا هنا ممكن اننا نبريزونطيوها بواحد circuit logique. chaque expression booléenne peut être présentée par un circuit logique. يعني كيفاش ان ملي كتكون عندنا واحد ليكواسيون لوجيك كيفاش اننا غنبريزونطيوها نديرو سيركوي لوجيك ديال هاد لا فونكسيون. سي تري سامبل. مثلا ناخذ هاد ليكواسيون اللي كنا خدمنا اف 4 اللي قلنا كتعطينا ا بي بار فوا ا بار بي الكل بار. داكوغ. الوغ دائما كنشوف مثلا كنحدد اولا شحال من فاريابل عندي لونطري. شنو هما لي فاريابل لونطري اللي عندي ا و بي. كنشوف بلي انا عندي
ا و بي وهما لي فاريابل مناش د لونطري ديال هاد ليكواسيون لوجيك. كنحطهم عندي ا بي. الوغ كنجي اول حاجه كنديرها انني كنحاول نحط لو شيما ديال كل بارتي بوحدها. باغ اكزومبل غادي نبداو بهاد ا فوا بي بار، هي الاولى غنمثلوها هي الاولى. باردون راه زائد، غنحاولوا نمثلو ا فوا بي بار هي الاولى. دائما كنبداو بلي بارتي اللي فيهم الضرب. شنو عندي هنا؟ عندي ا مضروبه في بي بار، ولكن انا هنا عندي غير بي، يعني خاصني بي بار. شكون اللي غادي يعطيني بي بار؟ يعني هاد بي خاصو هاد بي هادي اللي جايه خاصها تدخل في لو بورت نوت. داكوغ؟ باش في الخرجه يعني هنا داخله عندي بي، ولكن في الخرجه خارجه عندي بي بار. دابا عندي انا بي بار مضروبه فاش؟ مضروبه في ا. غادي نجر غندير الضرب. شكون هو لو بورت لوجيك ايكيفالون لو برودوي؟ هو هذا. دونك في لونطري عندي ا، عندي بي بار، في لا سورتي غتكون عندي ا فوا بي بار، لو برودوي ديال هاد لي دو فاريابل دونطري اللي عندي. الوغ ها هي دي لا بارتي الاولى ا فوا بي بار. ندوزو لهاد لا بارتي الثانيه اللي هي ا بار بي. شنو عندي؟ عندي ا بار، ولكن هنا عندي غير ا. دونك غادي نهز من هنا، هنا قلنا داخله عندنا ا، يعني غنستعمل واحد لو بورت لوجيك اللي هو لو بورت نوت، باش في لا سورتي تتكون عندي ا بار. الوغ ا بار فوا بي. بي غادي نهز من هنا، ما غنهزش من هنا لان هادي راه بي بار، غنهز من هنا اللي هي فيها بي. اي بيان سور غندير البرودوي ديال هاد لي دو فاريابل بورت لوجيك اند. دونك ا بار فوا بي. انا كتبت هاد لي دو بارتي. دابا شنو عندي لا سوماسيون ديال هاد لي دو بارتي. عندي لا سوماسيون ديال ا فوا بي بار بلس ا بار فوا بي، تو سامبلومون. شكون اللي كيدير ليا لا سوماسيون؟ هو لو بورت لوجيك اور اللي هو على هاد الشكل اللي كنا شفنا كيعطيني في لا سورتي ا بلس بي. ولكن هنا راه باغيين طالبين لكل بار لا سوماسيون ديال هاد لي دو بارتي كل بار. يعني هنا خاصني نخدم بلو بورت لوجيك نوت نو اور اللي هو هذا، باش غتعطيني ا بلس بي لكل بار. داكوغ؟ يعني هاد لا بارتي الاولى زائد هاد لا بارتي الثانيه لكل بار. لا سورتي غتكون عندي هكا كل بار. داكوغ؟ نعاودو نخدمو واحد ليكزامبل اخر. مثلا عندي ناخدو حنا جي باغ اكزومبل، جي ايكال ا، لان هاد اف هي داك لو نون اللي حنا كنختاروه لهاد ليكواسيون. ممكن نختارو اون دوطخ لتر. جي مثلا غتعطيني ا بي بلس
ACD plus B bar C. Alors غنديرو نبريزونطيو سيركوي لوجيك ايكيفالون لهاد ليكواسيون. كما قلنا دائما كنشوف انا لي زونطري لي فاريابل دونطري اللي عندي، كنشوف بانه عندي A عندي B خدامه ب C وعندي D. داكوغ، هادو هما لي فاريابل دونطري اللي عندي A B C et D. دائما كنبداو هكا، كنحطو هاد لي فاريابل عندنا اللي عندي هاد لي 4 فاريابل، وكنبدا نمثل بارتي بارتي. غادي نبداو بهاد لا بارتي الاولى اللي هي ا فوا بي. ا فوا بي يعني دائما غير نشوف لو برودوي غادي نستعمل لو بورت لوجيك اند ا فوا بي. اذا هنا عندي ا فوا بي، هاني درت لا بارتي الاولى. غنمشيو للبارتي الثانيه اللي هي ا سي دي. داكوغ، ا سي دي غنهز من ا سي و دي. دونك ا سي دي. لا بارتي الثالثه بي بار سي. بي بار قلنا حنا ما عندناش هنا بي بار، عندنا غير بي. ما عمرنا ما كنمثلو بي بار، دائما كنديرو بي، كنديرو بي عاد كنهزو كنستعملو لو بورت نو باش يعطينا بار. دونك غادي نهز من بي باش تكون عندي بي بار. الوغ عندي بي بار فوا سي، وغادي نهز من سي. دونك احنا سالينا هاد لي 3 بارتي، غنديرو لا سوماسيون. عندنا لا سوماسيون ديالهم، اذا لو بورت لوجيك اور سوماسيون ديال هاد لي 3 بارتي. اذا في السورسي غتكون عندي ا بي بلس ا سي دي بلس بي بار سي. دونك هذا هو لو شيما ايكيفالون ديال هاد ليكواسيون لوجيك. باغ كونطخ ممكن يعطيونا ليكواسيون، ممكن يعطيونا سيركوي لوجيك وحنا نخرجوا ليكواسيون. مثلا ممكن هما يعطيونا هاد الشيما ا بي هنا غادي يقولك نحددو هاد اس، هاد لا سورتي، هاد ليكواسيون شحال كتساوي ليا. هنا سهل، كنجي كنتبع كل حاجه بوحدها. عندي هنا ا في لونطري ا، يعني هنا داز في هاد لو بورت نو. شنو غادي ترجع عندي؟ غترجع عندي ا بار. عندي هنا بي، يعني غترجع عندي بي بار. هاد ا بار فين غاديه؟ لونطري ديال هاد لو بورت اند، وهاد بي بار فين غاديه؟ في لونطري ديال لو بورت اند. يعني هنا عندي لو برودوي ديال هاد لي دو فاريابل ا بار و بي بار، لان قلنا هاد لو بورت كيدير لنا لو برودوي. دونك حنا هنا عندنا لو برودوي ديال هاد لي دو فاريابل اللي داخلين ليه، لي دو فاريابل اللي داخلين، يعني هاد لو
هنا قلنا تيديرنا لو برودوي ديال لي دو فاريابل. لي دو فاريابل عندنا هي ا بار و بي بار. داكوغ، هاد ا بار و بي بار فين مشات؟ إلا تبعنا السيركوي كنشوفوها بانها دخلت في هاد لو بورت نو. هاد لو بورت نو قلنا كيدير لنا لانفيرس ديال ديك الفاريابل، يعني ا بار فوا بي بار لانفيرس ديالها اللي هي لكل بار. داكوغ، لان بحال هادي مثلا نعتبروها هي كامله ا بار فوا بي بار، نعتبروها كامله هي اكس اللي هي اكس بار. دونك اس كتساوي ليا ا بار فوا بي بار لكل بار.